السلام عليكم ورحمة الله الإخوان طلبة، تحية من جديد. في هذا الفيديو إن شاء الله كما العادة غادي نحاول نخدم هذا الكنترول. هذا الكنترول هذا غادي نحاول نخدم فيه لي 5 كيستيون الأولانيين. ان شاء الله غادي نحاولوا بيان سور دائما نعطيو الماكسيموم ديال لي زانفورماسيون. اسمحوا لي واخا كنتعطى عليكم شويه، ولكن غادي نخدم معكم اكيد. غادي نحاولوا نخدموا ماكسيموم ديال لي كونترول ان شاء الله. تيكون يعني ما يكونش باقي مشكل ان شاء الله. ويكون كل شيء واضح ان شاء الله. الوغ هذا الكنترول ديال بيان سور la session de rattrapage 22 juin 2019. فوالا. كما كتشوفوا. الوغ بالنسبه لهذا الكونترول هذا غادي نحاولوا نخدموا فيه لي 5 كيستيون الاولانيين، وبيان سور نعطيو الماكسيموم ديال لي زانفورماسيون. غادي نحاول ما يكونش الفيديو طويل بزاف. الوغ بالنسبه لهذا لا بارتي ا، عندي هنايا تيقول لي ان اي est un solide ionique cristal، يعني sous forme ديال كريستال caractérisé par une énergie réticulaire. غادي نعرفوا اشنا هي هاد l'énergie réticulaire. ER est égal moins 702 kJ par mol. Voilà, قال لي qu'on se propose de déterminer sa chaleur de formation. يعني مزيان غادي بينا نحددو يعني لا شالور ديالو دو فورماسيون. مزيان. قال لي هنايا لا بروميير كيستيون définir ce que c'est l'énergie réticulaire d'un solide. الوغ هنايا كما كتشوفوا هاد الانرجي ريتيكولير يعني تزاد عندنا واحد المعلومه دان سوليد، يعني تنقولوا لينيرجي ريتيكولير دان سوليد، ماشي لينيرجي ريتيكولير دان ليكيد ولا دان غاز. فوالا دونك لينيرجي ريتيكولير دان سوليد. فوالا هنا قال لي عطيني لا ديفينيسيون. بيان سور هو راه عطاني اقتراحات بيان سور هذا سو فورم يعني كيو سي ام. عطاني الاقتراحات في هذا الاقتراحات يعني لي ريبونس، وانا غادي نشوف لا ريبونس اللي هي كوريكت. فوالا دونك هنايا باش نديفينيو هاد لينيرجي ريتيكولير. هاد لينيرجي هادي باش بيان سور نديرو لا ديفينيسيون ديالها. هاد لينيرجي ريتيكولير دابري لو كور بيان سور بالنسبه لهادي حيت كاينه في هاد لينيرجي ريتيكولير باقي غادي تقراوها بالنسبه للناس ديال الاس 2 حيت مقارنه مع هاد لابارتي اللي وصلتو ليها دونك باقي ما وصلتوش لهاد لينيرجي ريتيكولير، ولكن انا غادي نديفينيها دونك باش ما يكون فيها حتى شي اشكال. الوغ هاد لينيرجي ريتيكولير ديال واحد سوليد. الوغ تيكون عندي واحد سوليد باش ندير باش نحسب هاد لينيرجي ريتيكولير ديالو. هاد لينيرجي ريتيكولير ديالو باردون هي هاديك لينيرجي اللي خاصني نديرها نديرها لي زيون ديالو. يعني بيان سور واحد سوليد عندي نقدر نحصل على لي زيون ديالو. مثلا هنايا هاد ان اي تان سوليد لي زيون ديالو اشنا هما لي زيون ديالو اللي كاين ان ا بلس وكاين اي موان. دونك هادو هما لي زيون ديالو، ولكن فاش من ايطا فاش خاصهم يكونوا باش يكون عندي هاد لينيرجي ريتيكولير خاصهم يكونوا في ليطا غازو. دونك خاص يكون عندي ان ا بلس غاز مع اي موان باردون غاز. دونك ان ا بلس غاز ان باردون اي موان غاز. دونك خاصهم يكونوا عندي في ليطا غازو بجوج باش نهضر على لينيرجي ريتيكولير. الوغ هذيك لينيرجي اللي غادي ندير باش نجمع هاد لي دو زيون بيان سور غادي يكون عندي ان ا بلس يعني ليبر مع واحد اي موان ليبر. دونك باش نجمعهم باش ندير واحد يعني نجمعهم ويعطيوني واحد يعني ويبانوا سو فورم ديال كريستال. اون فوا نجمعهم غادي تبان عندي واحد الكريستال. دونك هذيك لينيرجي اللي خاصني ندير باش نجمع هاد ان ا بلس مع هذيك اي موان، هذيك لينيرجي اللي خاصني ندير هي اللي كتسمى لينيرجي ريتيكولير. فوالا دونك جيسبيغ انها تكون شويه واضحه. دونك هنايا غادي نشوفوا الاقتراحات اللي عطاونا. الاقتراحات اللي عطاونا غادي نشوفوا ونختاروا فيهم الجواب الصحيح. دونك هذا هو لا ديفينيسيون. الو غادي نشوفوا دابا. فوالا هنايا عطاونا هذا الاقتراحات عطاونا هنايا. دونك l'énergie réticulaire est l'énergie qui accompagne la formation du. دونك هنايا قال لي composé à l'état gazeux du formation du composé à l'état gazeux. دونك هنايا شنو هنايا اول حاجه كنقراو هاد ليطا غازو. اشنو قلنا هنايا؟ قلت هنايا انه تيكون عندي ان سوليد
فاش قال لك لينيرجي ريتيكولير دان سوليد، يعني اشنا هو، يعني تان سوليد. اشنو قال لي هنايا؟ قال لي كومبوزي ا ليتا غازو، يعني هو ماشي اصلا. دونك هنا ليتا غازو غلط، اول كلمه هنايا راه غلط. ا ليتا غازو يعني خاص يكون ا ليتا سوليد. هذاك الكومبوزي تيكون دائما ا ليتا سوليد. ما يمكنش ناخذ انا، ما يمكنش تكون عندي هذيك الانرجي الا ما عنديش ليتا سوليد. خاص داك الكومبوزي اللي غادي نفورميه من خلال لي زيون ديالو بريز ا ليتا غازو. هادوك لي زيون ديال اللي تيكونوا في ليتا غازو خاص يفورميو ليا واحد الكومبوزي اللي يكون فاش، اللي يكون في ا ليتا سوليد. دونك هذا هو المعنى ديال باش نهضر. هذا هو الحاله فاش عندي الحق نهضر على لينيرجي ريتيكولير. هنا قال لي كومبوزي ا ليتا غازو، دونك اوتوماتيكمون كنضرب على هذا الاقتراح ما صحيحش. افون كيل سو ترانسفورم ا ليتا سوليد كريستالين قال لي هنايا لا، هنايا هذه ما عنديش بيان سور. انا خاص هذوك لي زيون اوتوماتيكمون يفورميو ليا هذاك الكومبوزي ا ليتا سوليد، يعني هذوك لي دو زيون. بيان سور بحال الا قلنا مثلا عندي واحد دو زيون ياك، هذوك لي دو زيون كيفاش خاصهم يكونوا في ليتا غازو؟ يعني غادي ندير لهم، غادي نزيد لهم في درجه الحراره، غادي نزيد لهم في درجه الحراره حتى يتحولوا ليا للبخار. دونك مثلا باردون، ولا واحد الغاز يتحولوا ليا للغاز، ماشي بخار بالضروره. اون فوا يتحولوا ليا لهذاك الغاز، دونك هاني حصلت على هذوك لي زيون بريزا ليتا غازو. اوتوماتيكمون كندير واحد لينيرجي اللي هي خاصني نجمع بهم هذوك لي دو زيون اللي يعني على اساس مني نجمعهم يعطيوني واحد الكريستال، يعني يعطيوني واحد الحاجه اللي هي صلبه، يعني بيان سور كتعرفوا لي كريستال. فوالا. مزيان. الوغ هنايا هذا هو المشكل اللي كاين في الاقتراح الاول. دونك ما صحيحش ا ليتا غازو، ما صحيحش. افون كيل سو ترانسفورم ا ليتا سوليد كريستالين ا بارتير دو سي زيليمون ا لور ايتا ستاندار. فوالا، دونك هذا ما صحيحش. دونك عرفتوا التعليل علاش. هنايا قال لي كريستال ا بارتير دو سي زيليمون سامبل بريز، ماشي. دونك هنايا دونك بريز ا لور ايتا ستاندار، دونك ما يمكنش تكون عندي ليتا ستاندار. خاص تكون اش خاص تكون عندي لي زيون ديالو، لي زيون ماشي يعني سي زيليمون كيما كانوا. خاص تكون عندي لي زيون ديالو، يعني التعريف يكون دقيق. donc cristal à partir de ces éléments simples pris à leur état standard. donc ماشي يكونوا في l'état standard، خاصهم يكونوا في l'état اش، يعني l'état gazeux prise à l'état gazeux، يعني ces ions يكون prise à l'état gazeux. نشوفوا هاد الاقتراح هذا. بيان سور هذا هو الصحيح، غادي نشوفوا. دونك شنو قال لي هنايا؟ qui accompagne la formation qui accompagne la formation du cristal à partir de ces ions pris à l'état gazeux. donc هنايا هذا هو الصحيح. دونك تيكونوا عندي لي زيون ديال واحد المركب، ديال واحد الكومبوزي كاينين في ليتا غازو. هذيك ليتا غازو كندير واحد لينيرجي اللي غادي يعني هذيك لينيرجي اللي كتكون مصاحبه للفورماسيون ديال هذيك يعني ديال هذاك الكومبوزي اللي تيكون في ليتا سوليد. هذيك هي لينيرجي، دونك هذه هي الصحيحه. دونك cristal à partir de ces ions pris à l'état gazeux. Voilà. Donc هنايا الاقتراح هذا دي cristal à partir de ces éléments pris à l'état gazeux. cristal à partir de ces éléments. هنا راه الفرق هو غير هاد لي زيون. دونك الفرق خاص يكون هذا يعني هذا تقريبا بحال وبحال هذا، ولكن هنا يعوضوا لي زيليمون بلي زيون. دونك هنايا هذا الاشكال اللي فيه هو بيان سور حنا راه كنختاروا جواب واحد، يعني جواب واحد، ما يمكنش نختاروا جوج. هنايا ا بارتير دو سي زيليمون. دونك هنايا لي زيليمون خاص يكونوا دي زيون اكزاكت، يعني ديفينيسيون خاصهم يكونوا دي زيون، ما يكونوش يعني دي زيليمون غير هكا. فوالا. دونك هنايا هذا دونك عرفتوا التعليل علاش. ندوزو دابا ل كريستال ابري سوبليماسيون et dissociation de ces éléments. يعني تيقول لي formation du cristal après sublimation et dissociation de ces éléments là. donc ما خاصش تكون عندي لا سوبليماسيون. بيان سور شنو هي السوبليماسيون؟ هي التحول من السوليد فيغ الغاز. دونك غادي نشوفوا هادشي في السيكل يعني السيكل دو بورنهابر. السيكل دو بورنهابر غادي نقادوها، وحتى هي غادي نعطيو يعني بيان سور. كاين اللي يقول لي راه ماشي هذا ما باقي ما درناش في الكور، ولكن راه بيان سور داكشي اللي غيكون في الكور غادي يتقال هنايا. فوالا. دونك هادشي اللي دونك هادي حيدناها. دونك دابا بينا الجواب الصح هو هذا، هو السي. ندوزو دابا لا كيستيون نيميرو 2. لا كيستيون نيميرو 2 تيقول لي دوني ليكواسيون دو لا رياكسيون ميتون اون جو سيت انرجي. يعني غادي نشوفوا هذيك لا رياكسيون. بيان سور كل رياكسيون تيكون عنده واحد لينيرجي، كل رياكسيون كتكون عنده واحد لينيرجي. فوالا. دونك هادي قال لي اعطيني ليكواسيون
اللي بيان سور اللي المكافئه لهاد الانرجي هادي، يعني فوق هذاك السهم ديال داك الرياكسيون غتكون عندي فيه هاد الانرجي. غادي نشوفوا بيان سور اشنو بيان سور هاد لا كيستيون هادي غادي نبازيو الي بازي سور لا ديفينيسيون، يعني لا ديفينيسيون اللي قلنا غادي نخدموا عليه وهو اللي غادي يعطينا اوتوماتيكمون الجواب. الوغ اشنو قلنا هنايا؟ غادي نشوفوا هنايا بيان سور غادي نشوفوا الجواب الصحيح. هنايا شنو قال لي في ا؟ دونك اشنو خاص يكون بيان سور هاد فوق هاد السهم شنو غادي يكون؟ بيان سور لينيرجي ريتيكولير، يعني حيت هاد لينيرجي ريتيكولير بيان سور راه عندها المنحى كتحترم هاد المنحى هذا، بيان سور ماشي هكا، هاد المنحى هكا راه عندي موان انرجي ريتيكولير. فوالا دونك مزيان، جيسبيغ انها تكون واضحه. دونك عندي هنايا غادي نشوفوا الاقتراح الاول اللي عطاونا ان ا غاز بلس اي غاز كتعطيني ان ا اي دونك سوليد. بيان سور هذا خاصو يكون دائما في ليطا سوليد، دونك وقت ما لقينا هنايا في شي حاجه، هنايا لقينا هذا المركب هذا في ليطا يعني في شي ايطا من غير ليطا سوليد، راه اوتوماتيكمون هذيك يعني البروبوزيسيون راها فوس اوتوماتيكمون. هنايا دونك قال لي ان ا غاز، ولكن هاد ان ا عطا لي لاتوم، يعني لاتوم انا ما خاصهاش تكون عندي لاتوم، خاصها تكون سو فورم ديال ايون، هذاك ليون هو اللي خاصو يكون غاز. بيان سور هنايا عطاوني ان ا غاز يعني لاتوم اللي هي في ليطا غازو، وهنايا اليود في ليطا غازو، دونك هادي اوتوماتيكمون راها غلط. دونك ها هو التعليل، ها هو التعليل. دونك كريستال ابارتير دو سيزيون، دونك هادو خاصهم يكونوا سيزيون، يعني يعني الايونات ديال هادي. فوالا باش ما يكون حتى اشكال. الوغ ان ا غاز بلس اي غاز، فوالا دونك غتعطيني ان ا اي سوليد. دونك هادي ماشي في هذا هذا يعني كاين في ليطا غازو ولكن ماشي سو فورم ديزيون، دونك هذا غلط. هذا لا ميم شوز، دونك هذا ان ا اي سوليد. دونك هذا في هذا المنحى بيان سور تكون لنا لينيرجي ريتيكولير في هذا المنحى هذا ديجا قلتها. ان ا سوليد بلس ان دومي اي دو غاز، دونك هاد ان ا بيان سور حتى هي كاينه في ليطا سوليد ولكن ماشي سو فورم ديون، يعني حتى هي غلط، خاصها تكون سو فورم ديون. اجي نشوفوا هذه حتى هذه، دونك عندي هاد ان ا غاز، هذا عطاو ليا في هذا ولكن خاص تكون اش يعني ابارتير دو سيزيون، خاص يكون ايون ديالو. بيان سور هذا راه ماشي ايون ديالو، هذا راه اي 2 اي 2 يعني هذا راه الثاني ليمون ديالو، يعني بحال الا قلنا يعني ليتا ستوندار، يعني باش نفورميو هذا ابارتير دو ليتا ستوندار. فوالا دونك ولكن هنايا ما خاص تكون ليطا ستوندار، يعني خاص تكون بريز ليطا غازو، يعني خاص يكون في ليطا غازو. ما تتهمنيش انا ليطا ستوندار، كتهمني انه يكون ايون ويكون في ايطا غازو. فوالا ان ا غاز بلس ان دومي اي دو موان غاز، دونك بيان سور عرفتو التعليل هنايا عاوتاني ان ا غاز راه ماشي ايون، دونك كيتلغى هذا الاقتراح. اجي نشوفوا هاد دي هنايا عطاوني ليطا سوليد وهنايا عطاوني ليطا سوليد. دونك اشنو قلنا حنايا؟ قلنا à partir de ces ions pris à l'état gazeux، دونك هاد لي زيون خاصهم يكونوا في ليطا غازو. هنا يعطوني لي زيون ولكن اشنو هو الحاله؟ عطاوهم ليا في الحاله ديال السوليد، دونك حتى هي غلط، خاصهم يكونوا في ليطا اش ليطا غازو. دونك هذا السوليد غلط، دونك بقى لي هذا هو الاقتراح الصحيح. دونك هنايا اجي نشوفوا عندي ان ا سوليد، دونك احترموا الحاله ديالو، السوليد خاصو يكون سوليد ضروري سوليد. لينيرجي ريتيكولير احترموا لو سونس ديالها. هنايا عطاوني لي زيون وعطاوهم ليا في ليطا غازو، دونك ها هما ايون وعطاوهم ليا في ليطا غازو. دونك هنايا الشروط كاملين محقين. فوالا دونك هذا هو الاقتراح الصحيح، هو او.